وان شاء الله يا ربي فوارة qualifié، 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 وان شاء الله يا ربي. متفائلين 4-0. عندنا ثقة كبيرة في l'équipe تاعنا، كون ما جاتش عندنا ثقة كبيرة ما نجيوش. احنا رانا جايين من تلمسان، احنا راني متفائل، انا سطيف تربح اليوم، راني متفائل 100%، ورانا من تلمسان معاكم من الحداده للحداده، من تلمسان لتبس. جيت من سطيف من برج بني عبد الله، بكرت من 4 تاع الصباح اليوم نشوف الماتش، ان شاء الله نربحوهم العشية باذن الله. ان شاء الله ريمونتادا كما يقولوا. احنا جينا من سطيف، احنا هما انصار اوفياء لسطيف من الطفولة، يعني مش يعني احنا اليوم ولا احنا رايمين تروح كاع نروحوا معاها، ورانا متفائلين، رانا جايين وعلى ربي ان شاء الله. في ان شاء الله اليوم نربحوا ب5، هذا واش نقولوا احنا، ان شاء الله qualifiés علقوا النجمة. خويا احنا حبينا نعطيهم message بلي l'équipe هذه ماهيش وحدها، وكيما نقولوا وفاق سطيف عنده valeur، الاسم هذا عنده valeur، هو اللي كيما نقولوا يخلق يخدم في البالون تاعو. جينا باش supporter سطيف ونعاونوا سطيف وكاتفوهم وبالك فيها خير.